خويا الله يساعدك. حياك الله خويا، مية هلا، تفضل خويا، امر خدمه. والله يا اخويا رايد لي جهاز زين وكون على قد الحال وقد فليساتي. اقول لك هذا من هنا، هذا اول واحد، بيش هذا؟ خويا، عندي جهاز لك على قد فليساتك ومال واحد يشتغل عامل وانا بخدمتك. هذا الجهاز الله شاهد علي فلوسه هلا 140 الف وما يغلى عليك. ايش تعطيني فوق نعم الله، حتى لو تعطيني 5000 انا مقتنع وراضي. هذا لك 145، بعد تامر امر. يا اخوي، هو هسه هذا خوش جهاز عجبني، بس انا ما عندي هالقد، انا عندي 90,000، فيني انك تعطيني اياه؟ والله خويا 140 وين و90 وين، بس ها يلا خويا ما يغلى عليك، يلا خويا اعطيني 90 واخذه هاك. مو توك عليه 140 وفلوسه هلا واخسر، كان شو هسه ب 90. والله انتم قفاصه وما اصير لكم شارع. بما الله.